ايوه حق الله تاخر الحكواتي عم لك حاج تتفشخر لك طاووس، نعتلي عضلات على الفاضي. انا عم بتفشخر يا حامد، قوم كاسر لشوف، قوم قدام العالم كلها. انا بدي كاسر؟ انا شو دخلني بهي الشغلات؟ تعال كاسرني بالحلال اذا بدك. ما عم تحكي بدوسن حامد، ما عم تحكي بدوسن، انا بكسرك قدام العالم كلها. مين ما بده يقوم يكسر؟ قوم غزال لشوف، قوم فرجيني حالك. لا لا ابوي، انا مو هين ملعبي، انا قاعد اتفرج بس. سعدو كريم، قوموا كسروني انتوا الاثنين سوا، قوموا لشوف. على شو؟ على رجيلي والمشاريب. الله حيو، قوم يلا. الله حيو، الله حيو، الله حيو. يلا يلا يلا. تعال كريم، تعال سيك معه. هات لشوف. سيك. يلا، 1 2 3. قطيع. على اساس انتو العتاله يا رجال شي بالحاره. وشو بيطلع لنا معك اذا فزنا عليك؟ اذا كسرتوني بكره رح اعطيكم حطب ببلاش. يا بني ربك يا غشيتنا هيك يا طاووس، غشيتنا. عيدة اذا رجال بتكسر عمي ابن عيد. خلاص تضرب منك له. اسمع كربو، خليك انت برا. وينك طاووس؟ منك ربع ليرة ومني فرنكين، وحط لي ايدك لشوف. حط له فرنكين. اخي سجلها على الدفتر. ما معي دفتر، قوم احلق انت وياه. لا ما بصير هيك، انت غشيتنا.